السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نعرفوا السبب اللي خلى اليوتيوب تحذف أغنية خربوشة للفنانة دنيا باطمة. علاش وكيفاش؟ هادشي هو اللي غادي نعرفوه. كما عرفنا، أغنية ديال خربوشة حققت الملايين من المشاهدات في الوقت اللي انتشرت فيه، ولكن لسوء الحظ تحذفات. السبب كان هو الهجوم اللي تعرضت ليه من طرف الجزائريين الحقودين على الحضارة والتراث المغربي، اللي كيقولوا على كل شيء ديالهم وحنا غير كنسرقوا منهم. وكاينين بعض المغاربة اللي دايرين يديهم معاهم في هذا الشيء. الخطأ اللي ارتكبته كان فادح وكان غير مقصود، انها حطات الصورة على الاغنية ديال الامير مولاي عبد القادر الجزائري، عوض انها كانت باغا تحط الصورة ديال عيسى ابن عمر العبيدي المغربي. وهذا الشيء اللي خلاها تعرض لي بزاف ديال الهجوم، واحد ضجه كبيرة عليها من الجزائريين اللي لقاو الفرصة باش ينهشوا فيها وفي الصورة ديالها. كما كنعرفوا حنا دنيا باطمه تبارك الله ما شاء الله عليها، فنانة كبيرة وهي معروفة على الصعيد العالمي ماشي غير الوطني، وتبارك الله كتحقق انجازات كبيرة بزاف. وصراحة وحنا صراحة كنتاسفوا لدنيا باطمه لهذا الشيء اللي وقع ليها.